أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طيب، أعوذ يعني إيش هذه الكلمة كلها مرققة. أعوذ. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. طيب، نحن قلنا هنا عدة ملحوظات ليس بالضرورة على قراءتكم يا أبا علي، وإنما عندما يقرأ الإنسان حتى ينتبه للأخطاء. فبعضهم يقرأ تبت يدا أبي له فيسكن، بينما هي ماذا؟ محركة. أبي لهب. لهب. نعم. فهذا خطأ شائع عند كثير من الذين يقرؤون. نترك هذا الخطأ لأنه واضح. لكن نحن عندنا كلمة لهب، هذا تنوين وجاء بعده واو. إذن الحكم ماذا؟ إدغام. نعم. إدغام بغنة. الواو مخرجه من الشفتين. عندما ينطق الإنسان التنوين الذي هو في الأصل نون ساكنة، النون الساكنة من طرف اللسان، عندما ينطق التنوين التي هي النون الساكنة ليدغمه في الواو، إذن سيستعد بضم الشفتين عند النطق، فيقول لهب وليس لهب، بينما لهب فإيش؟ الشفتان مضمومتان. تبت هذا الهمس. تبت يدا أبي لهب، ولا بد أن يأتي بها مشددة، لأن التشديد يصحب الإدغام، لا يترك الإدغام. لهب ولا يأتي بها خفيفة. لهب. نعم. تبت يدا أبي لهب وتب. ممتاز. الآن النقطة الثانية في وتب التي هي ماذا؟ التشديد والقلقلة. نعم. أيوة، اجتمع في الباء في كلمة وتب، هي وتب، اجتمع التشديد فأصبحت وتب، فهما حرفان، والقلقلة. إذن لا يأتي بها وتب وإنما وتب. الآن التشديد وتب. القلقلة هي عبارة عن انفجار بعد انحباس. القلقلة هي عبارة عن انفجار. لاحظ، وتب سبب هذا الانحباس أن اجتمع في الحرف صفتين يحبسانه. الصفة الأولى الجهر، لأن الجهر منع جريان النفس، والصفة الثانية الشدة، والشدة منع جريان الصوت. فلما منع جريان النفس، إذا النفس لا يجري، ومنع جريان الصوت لا يجري، حصل الانحباس. وتب انحباس، فجاءت القلقلة ففكت هذا الإغلاق. وتب الحق. إذن هنا أعلى درجات القلقلة لأنه حرف مشدد. نعم. الحق وتب. بينما مثلا وعيد خفيفة قلقلة، ولكنها خفيفة لأن الحرف غير مشدد. إذن تبت يدا أبي لهب وتب. نعم. ما أغنى عنه ماله وما كسب. نعم. لابد أن يؤتى بها إيش؟ مخففة، لأنه كأثر من آثار وتب يميل الإنسان الآن إلى تثقيل ما يناظرها من الآيات التي بعدها. كسب. نعم. وتب يقول كسب، فيحترس من هذا. وما كسب. نعيدها، أنت قرأتها صحيح لكن نعم. نعيدها. ما أغنى عنه ماله وما كسب. أحسنت.
أبو علي جزاه الله خير أتى بكلمة أغنى بشكل صحيح. فالغين حرف مفخم بين مرققات، قبلها الهمزة مرققة والكلمة التي قبلها مرققة ما، والنون بعدها مرققة والألف بعد النون مرققة، فالغين إذا منفردة بالتفخيم أصبح ما أغنى، إذا لابد أن يظهر التفخيم. وأنت ما شاء الله أتيت بها ممتازة، وقلنا بأن التفخيم هو شوف ما أو نعم أحسنت. سيصلى نارا ذات لهب أحسنت. وامرأته حمالة الحطب. طيب أعدها. وامرأته حمالة الحطب. أحسنت. طيب الحطب نفس الشيء، الطاء حرف ما له مفخم بين مرققات. نعم. لأنه الحاء مرققة والباء مرققة بعد الطاء، فصارت الطاء منفردة. إذن واضح أن مثل القوي الجسيم الذي يمشي بين مجموعة من النحاس، فهو بارز واضح. حمالة الحطب، حطاب. نعم أحسنت. في جيدها حبل من مسد. أحسنت. أعدها. في جيدها حبل من مسد. أحسنت. من مسد. أحسنت. قد الخطأ هنا الذي يعرض لبعض الناس أنه يقول مسد فيشدد. نعم. وهي مخففة، بعكس تب هي مخففة مساد كما نطقتها. ومن الأخطاء هنا أن يقول في جيدها حبل، في جيدها حبل من مسد. ما وجه الخطأ؟ الهاء حرف ضعيف يسمى حرف خفاء، إنما يسمى حرف خفاء لأجل أن لا تخفيه، يعني أنه يخفى. نعم. فلا بد أن تعتني به، مثل الإنسان الضعيف الذي تحتاج أن توكل إليه عناية خاصة، أن توليه عناية خاصة. فإذا في جيدها الهاء دائما خاصة إذا طالت الجملة يؤتى بها ضعيفة. نعم. فلا بد أن يعطيها الإنسان حقها من الرعاية. طيب الحمد لله أنجزنا. نقرأ سورة النصر. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الآن البسملة شوف، السين ما لها إيش؟ ماذا عليها؟ سكون. هي حرف ساكن، وهي في الوقت ذاته حرف همس، وهي في الوقت ذاته حرف رخاوة. معنى ذلك أن النفس يجري معها لأنها حرف همس فحثه شخص سكت، والصوت يجري معها لأنها حرف رخاوة، وهي حرف صفير. إذن هناك صوت متميز يجري معها غير الصوت العادي وهو الصفير. بما أن السين كذلك تتعرض حال إسكانها. هذا طبعا هذه الصفات كلها صفات الصفة الأولى والثانية التي هي صفة الرخاوة وصفة الهمس وصفة الرخاوة، كلاهما صفتا ضعف. ولأنها ضعيفة يميل الإنسان إذا كانت ساكنة، الحرف الضعيف إذا كان ساكنا يميل إلى اختلاسه، فيقول إيش؟ بسم الله. بسم. يتفاوت الناس، بعضهم يأتي بها مختلسة اختلاس يسير. ما معنى مختلسة؟ يعني يختلس من السكون، يختلس الحركة للسكون. هي ساكنة فيختلس لها حركة. الحركة قد تكون ضعيفة وقد تكون قوية، فيقول بسم الله. بس هذا خطأ لا بد أن يعالجه. فيقول بسم الله. بس لاحظ الصفير مشى والهمس مشى بس، والصوت مشى بس،
يعني ليس نفس وإنما صوت تسمعه، لكن لا يعني هذا أن تأتي بها كأنها محركة فتقول بسم الله. نعم. نعم. إذا جاء نصر الله والفتح. أحسنت. الخطأ هنا الغالب على الناس أنه يقول إذا وصل وهو يقرأ غيب، فيقول إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت، فماذا يفعل؟ يكسر الحاء. يكسر يجر الحاء. إذا جر الحاء يعني جعل تحته كسرة. لماذا هذا يكون خطأ شنيع؟ لماذا يجر الحاء؟ لأن الفتح، كلمة الفتح مجاورة للفظ الجلالة، ولفظ الجلالة هنا ما نقول مكسور، حاشا مجرور. لا، نقول اللفظ كانت العلامة المصاحبة له الكسرة، وطبعا من حيث الإعراب مضاف إليه، والمضاف إليه دائما مخفوض، لكن لا نقول مخفوض في هذه الحالة، وإنما نقول طرأت عليها الكسرة أو نحو ذلك أدبا. فالمقصود أن اللفظ الذي قبلها لأنه توجد تصحبه الكسرة في آخر حرف منه، يأتي الجر بالمجاورة دون شعور الإنسان، لأنه هنا التجاورة، فيحتاج الإنسان إلى الانتباه. ومثال ذلك مثل هذه أثر المجاورة على ما يا أيها المدثر، لو وصلت قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولا تمنن تستكثر. لكن لأنه اعتاد على أن آخر الكلمات السابقة مجزومة ساكنة، يقول ولا تمنن تستكثر ولربك، وهذا خطأ. ولا تمنن تستكثروا ولربك، ينبغي أن ننتبه هنا نفس الشيء، ينبغي أن ننتبه فلا يجر الفتح، لأن ما قبلها كانت صاحبتها الكسرة. نعم. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ممتاز ما شاء الله. أف أتيت بها مهموسة رخوة، ودائما قلنا بأن الصفات تكون أظهر ما تكون في حال السكون. فأف الإنسان يستعد بنطق الفاء بأن تكون الأسنان متجهة إلى باطن الشفتين، بدأت تكون الثنايا متجهة إلى باطن الشفتين مع الهمس. أفواجا. نعم أحسنت. فسبح بحمد ربك واستغفر. طيب نحن قلنا كلمة واستغفر لأن الغين مفخمة بين مرققات فتحتاج إلى انتباه. واستغفر، وهنا الهاء لأنها في آخر الكلمة وبعد مجموعة كلمات تأتي ضعيفة فنعيدها. فسبح بحمد ربك واستغفر. أيوة، شوف الهاء تحتاج إلى اهتمام. وكذلك الباء في فسبح لأنها مكسورة، فلا نقول فسبح وإنما فسبح بحمد ربك واستغفره. نعم. إنه كان توابا. نعطي للشدة حقها في الواو، توا. إنه كان توابا.